صباح الخير عليكم، يا رب تبقوا بخير وبسعادة وبصحة. كندا بتاخد خطوة جديدة لقدام، بتسبق العالم دايما في حاجات معينة خاصة بنبذ العنصرية، بالمساواة، بالعدالة الاجتماعية. وهو ده اللي عملوه امبارح لما غيروا صورة عملة $10. غيروا الصورة اللي عليها من شخص معين لشخص تاني معين. النهاردة هنتكلم ليه التغيير ده حصل، والكنديين هيبدأوا يشوفوا العملة الجديدة دي يعني خلال أسابيع، وخلال شهور هتبقى العملة القديمة راحت. بس خلينا نعرف ايه اللي حصل بالظبط. الشخص اللي اتغير الصورة بتاعته هو سير جون ماكدونالد، والشخص الجديد اسمها فيولا ديزموند. هنعرف الأول معلومات شوية عن العملة، وبعد كده نعرف مين الاتنين دول. أول حاجة، العملة الجديدة معمولة بشكل عمودي، وهي أول عملة هتبقى معمولة بشكل عمودي. يعني مثلا آه، يعني دي مثلا فئة $20، دي معمولة بشكل كده أفقي زي باقي العملات. لا، العملة الجديدة هتبقى بالطول كده. كمان هيبقى برضو فيها الفراغات دي، وهيبقى فيها الأشكال المعدنية اللي زي دي. لكن في حاجتين، والحاجات طبعا اللي هي المخفية والحاجات بتاعت منع التزوير. لكن في حاجتين بالإضافة إن لها هتبقى بالطول، حاجتين جداد. أول حاجة إنها هتبقى مكتوبة بشكل شبه كامل بالنسبة للمكفوفين، فهيقدروا إن هم يقروا كل كلمة مكتوبة عليها. وتاني حاجة إن حتى ضعاف النظر هيقدروا إن هم يميزوا كل حاجة فيها، لأن اللون بتاعها البنفسجي أو الأرجواني ده هيبقى التباين بتاع الألوان فيه كبير، لدرجة إن حد يعني عنده ضعف نظر كبير ممكن إن هو يميزها. طيب، ايه اللي حصل بقى؟ اللي حصل ان القصة دي بتعتبر واحدة من القصص اللي فعلا بتصنع تاريخ كندا المعاصر، بتصنع تطوره ناحية يعني حاجات بتساعد البشر كلهم اللي عايشين على الأرض الكندية. فيولا ديزموند دي امرأة سوداء في سنة 46. كانت المفروض قعدت في كرسي غلط في السينما. الكرسي ده كان مخصص، او مجموعة الكراسي دي كانت مخصصة للبيض بس، مش مخصصة للسود. فهي رفضت ان هي تقوم، فجاء الشرطة واعتقلتها وتعرضت للمحاكمة، وحاربت علشان يعني تحارب النقطة دي، نقطة ان يبقى فيه تفرقة على اساس عرقي. قضيتها دي بقت مصدر الإلهام بالنسبة لحركات إنسانية، حركات بتدافع عن حقوق الإنسان سواء هنا أو حتى في أمريكا. وبعد كده قالوا إن هي لازم تبقى يعني مصدر فخر لينا كلنا، الست العظيمة دي. الفكرة كلها إن البنك المركزي عمل استفتاء على شخصية تبقى موجودة على $10، والناس اختاروا الست دي بالذات علشان تبقى موجودة، لأن هي بتعبر عن كل واحد فينا موجود هنا في كندا. كلنا بشكل ما أقلية، لكن اجتماعات الأقلية دي أو توحد الأقلية دي هو اللي بيصنع دولة عظيمة زي كندا. مين بقى الشخص اللي اتشال من على $10؟ الراجل الكبارة بقى اللي موجود على $10 ده مين؟ ده واحد اسمه سير جون ماكدونالد. ماكدونالد مش ماكدونالدز، مش بتاع الأكل. سير جون ماكدونالد ده واحد من أهم الشخصيات في تاريخ كندا. ده واحد من اللي قاموا بتوحيد الكونفدرالية، يعني أسسوا فعلا مفهوم الدولة. بدل ما كانت هي مقاطعات كده كل واحدة لوحدها، لا، خلاهم كلهم مقاطعات موحدين. دخل حق الانتخاب بالنسبة للمرأة. عمل كمان حاجات كتير بتضمن وجود دولة، زي بداية دستور معين، يعني حاجات كده، خطوات كتير عملها. فواحد صعب ان اي دولة تمحي شخصية زي دي من تاريخها. بس هو عمل حاجة واحدة بس، حاجة واحدة بيعتبروها ضد القيم الكندية الحالية. ايه هي؟ جريمة ضد الهنود الحمر. ما قتلهمش، ما أبدهمش، ما عملش أي حاجة زي كده، بالعكس اداهم حق الانتخاب وعمل مدارس. طب وعمل مدارس دي حاجة وحشة؟ لا، هقول لك بقى ايه الحكاية بتاعت المدارس دي. هو حب ان هو يدمج ويخلي ولاد الهنود الحمر او السكان الاصليين يعني يندمجوا في المجتمع، فعمل لهم مدارس. المدارس دي اجبارية، لازم ان هم يدخلوا ولادهم فيها، ولو مرضوش يدخلوا ولادهم فيها هناخد ولادهم منهم وهندخلهم المدرسة دي. عشان ايه؟ عشان يتعلموا لغتنا، علشان يتعلموا ديننا. كانوا بيدرسوا الدين وكانوا بيدرسوا
اللغة بالعنف ويتعلموا التقاليد والقيم بتاعتنا عشان نفيد المجتمع، عشان نفيدهم، علشان يعني نبقى موحدين كلنا. حاجة حلوة صح؟ حاجة حلوة ان احنا نبقى موحدين كلنا، بس حاجة وحشة ان احنا نهدم ونمحي تاريخ وجزء من المجتمع، حتى والمجتمع ده أقلية. السكان الأصليين بيعبروا عن كل مهاجر، وعلشان كده وجود الراجل ده يعتبر محو كل الناس بقى، كل الناس المختلفين. فعلشان كده هم قرروا ان هو الشخص ده صحيح ليه دور عظيم في حاجة معينة، لكن ده لا ينفي وجود عنصرية كبيرة حصلت منه تجاه الناس لا تلائم القيم الكندية ولا تلائم العصر اللي احنا عايشين فيه دلوقتي. هنقل من واحدة من السكان الأصليين، ست كبيرة، قالت حاجة بالمناسبة دي وأنا كاتبها هنا. قالت إن الناس دائما يتحدثون عن حسن النوايا، أنا لا أهتم بنواياك الطيبة، العنصرية هي العنصرية فقط لأنك تعتقد أن الأمر على ما يرام لا يجعل الأمر على ما يرام، ليس اليوم وليس بالأمس وليس بالغد. مش علشان الناس بتقولك ده كده علشان بلدنا يبقى ده حاجة بتخليها صح. العنصرية هي العنصرية. شكرا ليكم، ومن هنا الفيديو جاي دمتم بألف خير وصحة وسعادة. متنسوش بقى تعملوا لايك، تعملوا شير، تعملوا الحاجات الجميلة دي كلها. سلام عليكم.